كاتي، بنت اجتماعية بزاف ومرحة وعزيز عليها الحفلات. كتستعد انها تحتفل بعيد ميلادها لمدة اسبوع وكتسميه مهرجان كاتي. كتسكن كاتي مع صديقتها المقربة ليزا، انسانة ذكية وعملية بزاف، وكتحاول تقنع كاتي انهم ما يخرجوش، ولكن كاتي كانت مصرة. وملي كيخرجوا كيتلاقاو مع جارهم الجديد. ليزا عجبها بزاف، كيرحبوا به وكيتعرفوا عليه وكيقول لهم سميتو ماكس وانه كيألف موسيقى الالعاب الفيديو وانه جديد هنا. وهما غاديين في الطريق كتشوف كاتي في التليفون باباها المدرب ديال اليوغا وهو حاط شي تصاور على الانستغرام. كتحاول ليزا تقنعها انها تمشي عنده وتزورو، ولكن كاتي كتقول لها انهم مختلفين بزاف في اسلوب حياتهم. كيوصلوا للحفله وكتبدا كاتي الاحتفال مع الاصدقاء ديالها وكتندمج بزاف، ولكن ليزا كتمشي لمكان هادئ وكتجلس. اما كاتي كيزيد نشاطها بالاحتفال وكتزيد تشرب وترقص وكيهزوها ويدوروا بها تما. ملي خرجوا كتطلب منها ليزا انهم يرجعوا في حالهم للدار، ولكن كاتي مازال باغا تحتفل وحست ان ليزا كتجيها الغيره وتحول الكلام بيناتهم المخاصمه. وفي الاخر طلبات كاتي من ليزا انهم يقطعوا علاقتهم وخلاتها ومشات. في نص الليل كترجع كاتي وكتحاول تدق الباب على ليزا باش تصالح معاها، ولكن ليزا كانت مقلقه بزاف وكملات نعاسها. الصباح كتنوض كاتي وراسها كيضرها، كتدخل الحمام وكتطيح على راسها وكتخبط بقوه وكتموت. كيفوت الوقت وكاتي كتحل عينيها في واحد المكان غريب وكتلقى وحده كتعرض حياتها حتى لاخر لحظه فاش مات، وكتقول لها سميتي فال وانها هي المسؤوله عن فتره انتقالها وانها عارفه كل حاجه في حياتها. كتقول لها ان سميتها كاتي وباباها سميتو هاوي وتولدت في 31 ماي وتوفات في 25 ماي. كاتي ما فاهمه والو. فال كتكمل كلامها وكتقول لها انها دابا كاينه في واحد البلاصه سميتها التقاطع، كيمشي لها الناس اللي عندهم اعمال ما كملاتش على الارض، وكتقول لها ان هذه فرصه باش تصلح الامور وغادي تاخذ قائمه باسماء الناس اللي خاصها تصلح علاقتها معاهم. الا نجحت غادي تطلع لفوق، ولكن الا فشلت غادي تنزل لتحت. وكانت كتقصد الجحيم، وكتقول لها انها غادي تبدا بالقائمه حالا وكدير حركه بصبعها. وكيلقاو راسهم في الشاطئ وتما كاينه دار باباها هاوي. وملي دخلوا حاولت كاتي تتكلم مع باباها ولكن ما كانش كيسمعها او يشوفها، وكتقول لها فال ان حتى حد ما يقدر يشوفها او يسمعها. وكتلقى كاتي باباها في واحد الحاله خايبه بزاف والدار كانت مرونه بزاف وكيشرب. وكتستغرب كاتي وكتقول لفال هادي ماشي طبيعه بابا، وكتسولها شحال هادي وهي ميته، وكتقول لها فال من عام. ديك الساعه كتعرف ان سبب حزن باباها هو الوفاه ديالها، خاصه انه منفصل على ماماها. قالت ليها فال خاصك ترجعي الامل لباباك وتعطيه سبب باش يعيش. وكتاخدها للشخص الثاني في القائمه صاحبتها ليزا اللي ولات كتعطل بزاف في الخدمه ملي مات كاتي. وملي خداتها للشخص الثالث في القائمه كاتي سولتها كيفاش كيقدروا ينتقلوا بسهوله هكا. قالت ليها فال انها تقدر تنتقل بسهوله، خاصها غير تركز على المكان اللي بغات تمشي ليه ودير ديك الحركه بصبعها وغادي تمشي لذاك المكان. كتسمع كاتي صوت ماماها وهي كتلعب مع اختها غير الشقيقه مورغان. كتحس كاتي بالحزن وكتقول لفال ان عمرها ما اتصلت بماماها من نهار مشات من عندها وانها عمرها ما شافت اختها الصغيره. كترجع هي وفال لمكان التقاطع وكتقول لها فال ان القائمه فيها 3 ديال الاشخاص وخاصها تصلح الامور خلال 5 ايام قبل عيد ميلادها، وخاصها تواصل بشكل فعلي مع الناس اللي في القائمه. وهذا الشيء ما كانش كديرو كاتي في حياتها وانه صعيب عليها، خصوصا انها ما غاديش تواصل معاهم بشكل مباشر. وبدات فال كتعلمها التخاطر وكيفيه تحقيق الاشياء، وفعلا قدرات كاتي تبدل حوايجها بمجرد ما ركزات وتخيلات داكشي اللي بغات. وكتفكرها فال انه قدامها 5 ايام فقط باش تكمل المهمه ديالها. كتمشي كاتي للدار اللي كانت كتعيش فيها مع ليزا وكتلقاها خارجه غاديه لخدمتها وكتسلم على جارها اللي كانت معجبه به. وكتفاجئ كاتي انه فات عام وليزا مازال ما خرجت مع الشاب اللي معجبه به. وفي طريقها كتمشي ليزا عند صديقتها الجديده ايمي وكتاخذ القهوه ديالها وكتمشي للمتحف اللي كتخدم فيه. وكتحس كاتي انها ما عندها حتى ذكرى عند ليزا. وكترجع كاتي عند فال وكتقول لها ان ليزا نساتها وما بقاتش كتفكر فيها. قالت لها فال الا حاولتي تركزي معاها شويه غادي تلقاي ان ليزا محتاجه لك بزاف وكتفكرك ديما. كترجع كاتي عند ليزا وكتلقاها ناعسه وكتحاول تواصل معاها بجميع الوسائل، وهي تبدا تغني واحد الاغنيه كانت عزيزه عليهم بجوج. ليزا ناضت وهي تشوف كاتي قدامها وبدات كتغوت، وكاتي تصدمات بزاف ملي لقات ليزا شايفاها، ولكن ليزا قالت مع راسها راه غير كنحلم وهي ترجع تنعس. وملي كترجع كاتي عند فال كتعاود ليها، فال كتفاجئ وكتمشي تقلب في كتاب التعليمات. كيلقاو انها حاله استثنائيه كتوقع بين الناس اللي بيناتهم علاقه قويه،
وكيسميوهم ارواح شقيقه. وملي نزلوا للشارع يجربوا مع ناس اخرين حتى حد ما شافهم، وكيمشيو من بعد لباباها وكيلقاو في الغرفه ديالها وكيتكلم مع صورتها. فال قالت ليها من بعد وفاتك هو دائما كيدخل الغرفه ديالك وكيتكلم معاك وكيحس بالراحه. كتحس كاتي بالحزن من هاد الحاله اللي وصل ليها باباها، وكتحاول تتكلم معاه ولكن ما قدراتش. كتقرر كاتي ترجع لليزا وتبدا تصلح كل الامور، وليزا وقت ما شافتها كتخاف وكتقول مجرد تهيؤات. ليزا وهي راجعه من خدمتها كتمشي عند صديقتها ايميل المخبزه ديالها وكتقول لها ان هذه الذكرى السنويه لصديقتها كاتي، وانها بدات تسمع صوتها وتشوفها. ايمي حاولت تهدئها وتفهمها انها كانت صديقتها المقربه وطبيعي انها تحس بها. وملي ليزا رجعت للدار كتطلع ليها كاتي تاني وكتقول لها انها لازم تكمل المهمه ديالها، والمهمه ديالها انها تساعدها هي وباباها وماماها. وبدات ليزا كتقبل الموضوع وكتوريها واحد الصندوق وكتقول لها لقيتو تحت الناموسيه ولقات فيه رسائل وبطاقات من باباها وماماها. كتفرح كاتي ملي عرفت ان ليزا مازال كتفكر فيها وما نساتهاش، وكتقرر كاتي انها تجمع بينها وبين جارها ماكس حيت عارفه انها معجبه به، وكتطلب منها انها تقدم اغاني وهي تحط واحد الاغنيه جديده لمغني سميتو كوب. وكانت كاتي عزيز عليها بزاف وكتجهد الصوت بزاف. شويه وهو يجي ماكس كيدق ملي سمع صوت الاغاني عالي، وكتقول لها كاتي خليه يدخل. وفعلا دخل وبقاو يتكلموا بجوج. هو يقول لها ان المغني كوب غادي يصور كليب للاغنيه ديالو غدا، والمخرج صاحبو غادي يمشي يحضر التصوير. شويه وهي تقول ليه ليزا انها بغات تنعس وكتستأذن منه. كتفكر كاتي في شي حيله باش تخليهم يتلاقاو. كتمشي تحط بطاقات للمغني كوب على الارض عند ماكس وكتكتب ليه في اللوحه حضور تصوير المغني كوب. وكتمشي للماريو ديال ليزا وكتحيد منه دوك الحوايج وكتحط لباس زوين مختلف على داكشي اللي كتلبس. كيفيق ماكس وكيقرا لوحه المهام وكيخرج كيلقى ليزا غاديه لخدمتها وكيعرض عليها تمشي معاه للتصوير وكتوافق. من بعد كاتي كتمشي لدار باباها وكتبدا الترتيب والتنظيف وكتوجد ليه مكان ممارسه اليوغا كيف ما كان متعود. ملي كيجي باباها كيستغرب ولكن فعلا كيبدا يمارس الهوايه ديالو وكيشوف في السما وكيقول انا فاهم الرساله ديالك كاتي. كترجع عند ليزا شويه كتلقى باباها حاط صوره جديده وبدا كيرجع لحياته الطبيعيه. كيرجعوا للدار باش ليزا تجهز راسها باش يمشيو للتصوير، وكيمشيو للتصوير فعلا وكيعجبهم بزاف. وبدات علاقه ليزا وماكس تولي مزيانه. وبالليل كتحس كاتي بالحزن لانها ما غاديش تقدر تكون مع صديقتها مده طويله، وانها عاشت حياتها بشكل خاطئ. كانت عايشه على قبل الحفلات والسهرات فقط، ولكن ليزا كتهون عليها وكتقرر تساعدها تكمل المهمه ديالها مع ماماها. وكيمشيو عند ماماها ولكن كاتي كانت كتحس بالغضب ملي كتفكر ان ماماها ما كانتش كتسول فيها بزاف. وبدات ليزا كتسولها الاسئله اللي بغات كاتي تعرفها، وسولتها على سبب انفصالها على هاوي. وهي تقول لها الام انها نادمه وكانت صغيره وما قدرتش تحمل المسؤوليه، وكانت عارفه انها غلطات وكان خاصها تبقى مع بنتها. ولكن كاتي ما كانتش راضيه على الاجابه. وكيرجعوا للدار وكتزيد كاتي تغضب وكتقول ليزا ان امها بعدت عليها وما بقى منها غير ذكريات في الصندوق. وبداو كيتخاصموا وهي تختفي كاتي وكترجع عند فال وهي مقلقه بزاف وكتقول لها انها ساعدت ليزا باش ترتبط بالشاب اللي معجبه به، وحاولت تخرج باباها من الحزن ديالو. ومشات زارت ماماها وانها ما بغاتش ترجع تاني عندهم. قالت لها فال انها كانت كدير عمل ممتاز وخاصها تكمل باش تحدد مصيرها، وإلا ما كملاتش هادشي كله غادي يختفي. كتحس كاتي بالمسؤوليه وكتقرر تكمل. كتمشي عند باباها ولكن كتفاجئ ان ماماها كاينه تما وجالسه هي وياه كيهضروا كيتفكروا حياتهم وذكرياتهم. وهي تقول ليه ان ليزا زارتها اليوم ولكن كانت كتحس بشعور غريب. كانت حاسه ان كاتي واقفه حداها وكتعتذر ليه انها هجرتهم. وهو يقول لها هاوي انه حتى هو كيحس بوجود كاتي وانها بغاتو يعيش سعيد، وكيتفقوا ان كاتي هي اللي جمعتهم. وملي ماما خرجت تبعتها كاتي وكتشد في يديها وهي تحس بشعور غريب وكتمشي. وملي كاتي كتجبد القائمه كتلقى سميت ماما اختفت، ودابا كتبقى ليزا وهاوي. كترجع كاتي لبال وكتكون فخوره بها بزاف وكتقول لها كاتي تضيف اسم ايميل القائمه باش تجمعها مع هاوي لانها شايفاهم مناسبين لبعضياتهم. في الاول فال كتعترض ولكن من بعد كتوافق وهي تقول لها غدا اخر يوم ليك. كتمشي كاتي للمخبزه وكتحولها من مخبزه كلاسيكيه قديمه لمخبزه جديده وزوينه، وكتاخذ البطاقات ديال الدعوات الخاصه باحتفالات مرور سنه من افتتاحه وكتمشي لدار باباها وكتحطهم في شحال من بلاصه. ملي كيجي هاوي كيفهم ان كاتي بغاتو يمشي للاحتفال.
وكتمشي لدار ماماها باش تشوف اختها الصغيره، وكتفاجئ ان اختها كتشوفها وكتقول لها انها شافتها من قبل في الحديقه وانها بمثابه الملاك الحارس لها، وكتعطيها كتاب وكتقول لها خلي ماما تقراه وهذا سر بيناتنا. وكتمشي للمتحف عند ليزا باش تساعدها تقدم الوظيفه كانت بغاتها، ولكن كان دائما كتردد وكتخاف من المنافسه، وفعلا كتخليها تكتب سميتها وكتشجعها وكتعطيها ثقه في راسها. وكتمشي ليزا للمقابله وكتكون الاجابات ديالها مزيانه، وهذا الشيء خلى الدكتوره تقبلها في الوظيفه. كتمشي كاتي للمخبزه وكتشوف باباها وايمي كتستقبلوا وكتسولو كيفاش عرفتي المخبزه، كيقول لها انه لقى بطاقه الدعوه في دارو وما عارفش كيفاش وصلت ليه. ايمي ما استغرباتش وقالت ليه حتى انا وقع ليا شي حاجه غريبه، المخبزه البارح ما كانتش هكا. وبداو كيتعرفوا على بعضياتهم، وكتجي ليزا ومعاها ماكس وكتفاجئ ايمي ملي كتعرف ان هاوي هو اب كاتي. كتخرج ليزا عند كاتي وكتقول لها من بعد الحفله بغيتك تجي عندي فين غادي نكون. وفعلا كتمشي كاتي وكتلقى ليزا دارت حفله مهرجان كاتي كيف ما كانت كدير في عيد ميلادها، ولكن دابا كيحتفلوا بذكرى وفاتها. وكيوقف باباها وكيغني اغنيه كان كيغنيها ليها ملي كانت صغيره، وكيحس انها قريبه، وفجاه وهي تظهر قدامه وكيعنقها لاول واخر مره وكتختفي كاتي. وكترجع للتقاطع وفال كتقول لها انها نجحت ومصيرها تحدد، وكتودعها وكتقول لها غادي تطلعي دابا للفوق. وهي طالعه كتفاجئ ان المغني كوب اللي كان عزيز عليها دخل وكيتعرف عليها، كيقول لها انه مات من فتره وهو كيحاول ينقذ شي ناس في حادثه. وفال قالت ليه خاصك تتلاقى مع كاتي، وهكا كتحقق اي حاجه تمناتها كاتي وكيعيشوا السعاده الابديه.